السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في درس آخر عن مثال آخر في لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي، يعني برمجة كائن توجه. نفرضوا باللي عندنا قطة كما راكم تشوفوا كات از اوبجيكت، يعني هي قطة هي اوبجي. هذه القطة اللي هي اوبجي فوالا كما قلنا لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي تأخذ كل شيء اوبجي. القطة تأخذها كم اوبجي، عندها مجموعة من الخصائص وعندها مجموعة من لي ميثود. الخصائص اللي تميز بهم القطة هي واش؟ هادو لي كاركتيرستيك كما تشوفوا هنايا. تميز عندها نيم مانكون، عندها برايس، عندها لا راس تاعها، عندها الفيل منين جايه. نفرضوا بلي حنايا هذه قطة نوضعوها في موقع للبيع، ناخذوا الصور تاعها ونحطوها في موقع للبيع. تتميز بمجموعة من الخصائص، يعني نحطوا هذو الخصائص تاعها من بينها لا ديسكريبسيون جينيرال تاع هذه القطة، عندها كامل الخصائص تاعها. زين نجيو باغ اكزومبل لي ميثود. دونك قلنا كل اوبجي عنده بروبريتيز اللي كيما شفنا، وعنده دي ميثود لي فونكسيون اللي نقدروا نابليكيوهم على هذه القطه. نقدروا فاكسيناسيون باغ اكزومبل، يعطيني اسك القطه راهي صرات لها لا فاكسيناسيون ولا لا. اعطيني لا فيل منين جايه هذه القطه، لانونس هذاك اللي حطيته انت في موقع البيع منين من اين انت مالك، ولا اعطيني المالك جيت اونر تاع هذه القطه، اعطيني البرايس، اعطيني الايج تاعها. كل هذو دي فونكسيون دي ميثود يعني نديفلوبيوهم اللي نابليكيهم على القطه. هذو لي فونكسيون حنا حكينا على لي فونكسيون في الدروس السابقه قبل لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي. فوالا كما قلنا كالعاده، واش هي لوبجي واش هي الكلاس. عندك قطه كما حكينا في الدرس السابق عن في مثال السياره، سياره او قطه واش هي اوبجيكت تحتوي على بروبريتيز ولي ميثود. كيفاش هذا لوبجي اللي هو السياره نحولوه لكلاس؟ تحولوا بهذا الشكل، يعني تكتب هنا كلاس اسمه قطه، تحل القوس تغلق قوس تاع كلاس وتكتب لي بروبريتيز تاع القطه، النيم الايج الفيل، وتعطيهم لي فالير ولي ميثود، يعني لي فونكسيون لي فونكسيون اللي نقدروا نابليكيهم على القطه. فوالا الوظائف اللي نقدروا نابليكيهم على القطه. وظيفه تأدي لي وظيفه، جيت نيم هي وظيفه اعطائي نيم القطه، يعني اسم القطه. فوالا دونك الكلاس مانطنون كيفاش نمانيبيليو هذا لوبجي اللي هو القطه اللي حولناه كوم سا كوم ان كلاس كوم سا. برك باش نمانيبيليو هذا الكلاس لازمنا نكريو ان انستونس كما حكينا في مثال السياره، نكريو انستونس ميكات. بالميكات هذه نلحقوا للنيم وللايج وللفيل، وبالميكات نلحقوا اوسي هذو لي بروبريتيز اللي هما الاولانيين ولي ميثود. نقدروا اوسي بالميكات نلحقوا لي ميثود الايج والنيم. سي جوست دوت جيت نيم دوت جيت ايج اللي هما هنايا جيت نيم وجيت ايج. دونك كلاس انستونس دو كلاس، بهذه الانستونس دو كلاس نقدروا نلحقوا لي بروبريتيز تاع القطه والخصائص والوظائف تاع القطه اللي هما لي ميثود. دونك الميكات هي واش؟ هي انستونس تاع الكلاس كات، والميكات بها نقدروا نوصلوا لي بروبريتيز ولي ميثود تاع الكات. دونك واش هو لوبجي واش هو كلاس تاع لوبجي واش هو الانستونس تاع الكلاس. لوبجي هو القطه، الكلاس حولناها الى كلاس كي سابيل كات، يعني كلاس كات، يعني كلاس سميناه قطه، عطيناه بروبريتيز خصائص. قلنا راح نشرحوا على هذا في الكود بالكود اون ديتاي. اوسي لانستونس دو كلاس، يعني لازمنا لانستونس دو كلاس من الكلاس كات، باش من هذه لانستونس تاع الكلاس اللي هي المايكات نقدروا نلحقوا لي بروبريتيز ونقدروا نلحقوا لي ميثود تاع الكات كما شرحنا في مثال السياره. دونك هذا مثال اخر وضحنا فيه كذلك كما مثال السياره وضحنا فيه، وليو نحطوا سياره نحطوا قطه، وقطه هذه اوبجي نكريو لها كلاس ونكريو لها انستونس ونتعاملوا عادي جدا في البروغراماسيون اورينتي اوبجي. دونك هذه هي، يعني انا شتي نمد امثله اكثر باش يتنحى يعني الظلام على لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي. الكائن برمجه الكائن التوجه وتصبح عندك يعني عادي جدا ما فيها ولا مشكل. يعني ما بقالنا غير كي نمدوا امثله نروحوا ديريكتومون نطبقوا هذه الامثله في الكود ديريكتومون وكفى. يعني ما بقاش يعني زيد تحكي على بروغراماسيون اورينتي اوبجي، تصبح عادي جدا منها من لي كود سامبل اللي تعرفهم في لا بروغراماسيون. دونك نتلاقاو في مثال اخر ان شاء الله.